في ناس بتقول ان واحد نام وشخر ده معناه ان هو نايم مستريح وفي سابع نومه. الحقيقه الكلام دوت مش صح في كل الاحوال، لان لو واحد تعبان من الشغل ونام وشخر ده طبيعي، لو واحد بقاله يومين ما نامش ونام وشخر ده طبيعي برضه، لكن لو واحد بيشخر كل يوم كل ليله وده اللي بيقولوا عليه هابيتوال سنورنج او الشخير تحول الى عاده، ده مش طبيعي. ده معناه ان الهواء بيعدي في مكان ضيق في مجرى التنفس من اول الانف للبلعوم للحنجره. المكان دوت لما بيعدي عليه الهواء بيعمل ذبذبه فبيطلع صوت الشخير، فده معناه مش انسان طبيعي. فاحنا بقى نبتدي بنعالج الشخير دوت ليه؟ بنعالجه لثلاث اسباب. السبب الاولاني ان هو مشكله اجتماعيه. مشكله اجتماعيه لو واحد نايم لوحده مش هيبقى فيه مشكله، لكن لو واحد نايم مع اصحابه او واحد مع زوجته او كده، هو الشخير مش صوت منتظم بيحصل اثناء النوم مع كل نفس، لا انا ممكن اتعود انام جنب الترام او انام جنب القطر، اتعود على صوت الدوشه دهوت. لكن اللي بيشخر صوته ما بيبقاش منتظم، بيجي فترات كده هوت يتوقف فيها عن الشخير ومره واحده ياخد نفس كده هوت ويبتدي يشخر، اللي جنبه يتفزع. لدرجه ان في دراسات كتير بتقول ان الشخير هو السبب رقم 3 في اسباب الانفصال او الطلاق على مستوى العالم. ده اول سبب، ان هو مشكله اجتماعيه. السبب الثاني ان بيتغير حياه الانسان، ان هو الانسان اللي بيشخر دوت مش عارف ينام كويس، كل عنده ضيق في مجرى التنفس، فكل شويه بيقعد يتقلب طول ما هو نايم، يقوم يخش التواليت يرجع، ما بيلاقيش وضع معين يريحه اثناء النوم، فبترسي عن كده طول الليل المفروض ينام فيه صاحي، وطول النهار المفروض يبقى صاحي ومنتج فيه، هو نايمان لانه ما نامش كويس طول الليل، ما خدش نوم عميق. فالكواليتي اوف لايف او يعني جوده الحياه اتاثرت لدى الشخص اللي بيشخر. السبب الثالث اللي بنعالج فيه الشخير ان الضيق اللي بيحصل في مجرى التنفس دهوت ممكن يتحول في بعض اللحظات الى انسداد كامل في مجرى التنفس، ودي المشكله مشكله مرضيه خطيره اللي بنقول عليها انقطاع التنفس اثناء النوم. بتيجي فتره كده هوت حتى اللي نايم جنب المريض يقول انا بيوقف شخير لمده ثواني وبيحاول ياخد نفسه وبيحرك صدره وبطنه بطريقه غريبه، ومره واحده ياخد النفس كده هوت وكانه يعني هو بيتفزع من الصوت ده هوت، ولكن الصوت ده هو اللي بيخش له فيه النفس. الموضوع ده لو اتكرر اكتر من كذا مره بيؤدي كل مره بينقطع فيها النفس او بيحصل انسداد للتنفس، بيقل الاكسجين وبيزيد ثاني اكسيد الكربون في الدم، لغايه لما من رحمه ربنا ان الشخص لازم يقوم ويتفزع ويصحى من النوم. على مدار وقت طويل نقص الاكسجين اثناء النوم اللي هو مثلا 6 ساعات 8 ساعات، يعني بنتكلم في ربع او ثلث وقت عمر البني ادم، يعني مفيش اكسجين، فده بيؤدي الى ارتفاع في ضغط الدم، ارتفاع في نسبه السكر في الدم، كانه في ستريس، كانه حد بيخنقه، بتزيد فرصه حدوث جلطات في القلب او في المخ او في الرئه. وبعض الاحيان، احنا مش عايزين بس نخوف الناس، بس بعض الاحيان الموضوع ممكن يتطور لو الموضوع شديد ان هو يحدث وفاه اثناء النوم. ولذلك احنا مش بنعالج الشخير عشان هو بس مجرد صوت او يعني واحد شخر فلازم نروح نعالجه، لا، لو عامل مشكله اجتماعيه او لو مأثر على الانسان مش عارف ينتج بيصحى مصدع على طول، او لو ابتدى يؤثر على الحاله المرضيه للمريض بالامراض اللي هي بسبب نقص الاكسجين اثناء النوم. عايز بقى حضرتك تعرف او حضرتك تعرفي الشخير اللي عند حضرتك او حضرتك ده طبيعي ولا لا مرضي لازم نعالجه؟ انتظرونا الحلقه اللي جايه ان شاء الله في برنامج اسف على الازعاج.